السلام عليكم. راح نشرح بهذا الفيديو الجراي وولف اوبتمايزيشن او خوارزمية الذئاب الرمادية. راح نشرح هذا الفيديو عن طريق جزئين. الجزء الاول راح نشرحه بشكل نظري عن طريق السلايدات ونفهم الطريقة هي شلون. الجزء الثاني راح ننتقل به الى الماتلاب ونحاول ننفذ الكود الخاص بالجراي وولف ونشوف شلون يشتغل. الجراي وولف هي search technique used in computing to find near optimum solution to optimization problem. اذا هي واحدة من الطرق السيرش المستخدمة اللي تحتاج حاسبة او computing، لان هي مثل iterative algorithm لايجاد الاوبتيمم او near optimum solution لاي optimization problem. الجراي وولف algorithm is a swarm intelligence mimic the hunting mechanism of a gray wolf in natural. طبعا هنا ايضا احب اقول بانه الجراي وولف هي قد تسمى مثلا population based او قد تسمى bio inspired اللي هي مستوحاة من الطبيعة، population اي تحتوي على population، او قد يسموها meta heuristic optimization، او قد يسموها ايضا modern optimization. فهي كلها ذني الجروب من عدة طرق، كلها نفس الفكرة مالتهن يعني، او خلينا نقول كلهن يبوبون نفس العنوان، لكن انا حابب اسميهن السوارم انتليجنس اوبتمايزيشن لان هي تحتوي على السوارم، والسوارم هي نفس فكرة البوبوليشن. مستوحاة الجراي وولف من طريقة القيادة والصيد الهانتنج اللي تستخدمها الجراي وولف الذئاب الرمادية. الفكرة بأنه هم يقسمون روحهم إلى 4 أنواع من الذئاب. 4 types of gray wolves such as alpha اللي هم الليدرز، بيتا اللي هم السبوردينيت، والدلتا والأوميجا اللي هم أقل شيء الرانكينج are employed لسيميوليت leadership. فإذا الفكرة هي يصنفون روحهم إلى 4 ليفلات. الليفل الأعلى اللي هو الليدر يسموه الألفا، الليفل الأقل اللي شلون احنا نقول المستشار اللي هو البيتا، الليفل الأقل اللي هم الدلتا، وآخر فئة اللي هم الأوميجا. الفكرة بأنه الأوميجا من يمشون ويحاولون يصيدون ويحاولون يشتغلون يختفون أثر المعلومات اللي تجي من هذين الثلاث أنواع من الذئاب اللي هي الألفا والبيتا والدلتا. فإذا الخطوات اللي هي بالصيد، أول شيء searching for prey، بعدين encircling البراي، بعدين attacking البراي. فاحنا راح نشوف شلون ممكن احنا نستخدم هاي الفكرة اللي يستخدموها الجراي وولف في عملية تحويلها إلى optimization algorithm، أو يعني solving الاوبتمايزيشن algorithm. شنو هي الكي تيرمز اللي موجوده واللي لازم نعرفها واحنا نشتغل بالجراي وولف؟ انه الوولف الواحد هو يمثل حل possible solution. احنا عندنا جروب population of all wolves. السيرش سبيس مالتنا اللي نسوي به البحث من الاي الى تو بي او اللور باوند والابر باوند. الجراي وولف مالتنا على مود نشتغل كاوبتمايزيشن هو جايدد بثلاث انواع من المعلومات او ثلاث ادله. اول شيء البيس سوليوشن اللي احنا راح نصيح له الفا، السكند بيس سوليوشن اللي راح نصيح له بيتا، الثيرد بيس سوليوشن اللي راح نصيح له دلتا. وهاي هي المعلومات اللي نحتاجها على مود احنا نخلي الالجوريثم مالتنا يتجه، او باقي البوبوليشن تتجه نحو افضل قيمه. وعندنا الكومبوننت A هذا متغير يتغير من الثانية للصفر بشكل ديكريز، بشكل يعني تنازلي، وهذا مع كل iteration. الآن راح نجي للبروسيجر اللي يتبعها الجراي وولف اوبتمايزيشن. أول حالة اللي هي الانيشاليزيشن، اللي هي إنه أنت عندك مجموعة من البوبوليشن راح تعطيها انيشالايز، تعطيها قيمة للبوزيشن مالتها، بعدين تعطي انيشال للأي، وأيضا تسوي عملية ايفالويشن للفتنس مالتك، يعني راح تاخذ قيم البوبوليشن اللي أنت من البداية اعطيتها البوزيشن مالت مال الذئاب، وتحطهم بالفانكشن اللي عندك وتحاول تشوف الايفالويت للفانكشن مالتك. نيجي على مرحلة الابديت. بالابديت ايش راح تسوي؟ راح تجي تشوف الان منو افضل حل عندك حتى تعتبره هو الاكس الفا. افرض انت عندك البوبوليشن مالتك من اربع عناصر، فهاي قيمة الاكس حطيتها بالدالة، هاي قيمة الدالة. فافضل قيمة لك احنا مثلا نشتغل مينيموم، فمن اجي اباوع على المينيموم افضل قيمة كدالة هي 5. منو اللي خلالي هاي الخمسة تصير الاكس من كانت 6؟ فالستة هي تعتبر الاكس الفا. شو نقصد بالاكس الفا؟ اللي هو افضل ذيب حصل لي المينيموم للداله مالتي، افضل شيء حصله هو كنتيجه. سكند افضل فاليو من اجي اباوع عندي بقى 23 و5 و33 و12، احنا ندور مينيموم، اذا ال 12 هي افضل ثاني قيمه. منو اللي خلاها تصير 12؟ قيمه الاكس اللي هي 11، فاعتبر 11 هي البيتا. نجي على الثالث افضل قيمه اللي هي الدلتا، بقال 23 و 33 23 افضل من حيث المينيموم، فاذا هاي هي الدلتا. هذني هن افضل ثلاث قيم حصلتهن الالفا والبيتا والدلتا.
هذني اللي راح اخذ معلوماتهم وراح اخلي باقي البوبيوليشن، لو كان عندك population طبعا متكونه من 40 30، شوف ايش قد انت عندك population، كلها تتجه نحو المعلومات اللي راح تجيني من هذني. الان شو راح ابني المعلومات؟ راح احسب الكابيتال A اللي هو ايضا حيكون متغير، لان الاي عندنا متغير يتغير من الاثنين الى الصفر حسب الاتريشن. 2 في الفا في الاي السمول، وهاي الار هي راندوم فاليو ناقصا الاي. هاي حساب اي، تقدر تحسب اي لكل اكس الفا اكس بيتا اكس دلتا، او تعتبره مره واحده، هذا راجع الك. وتحسب السي ايضا اللي هو 2 مضروب في الار اللي هي ايضا راندوم فاليو. الان ورا ما حسبنا الاي الكابيتال والسي وعندنا قيمه الاكس الفا، راح نحسب الدي الفا. الدي الفا من يجي من السي اللي احنا حسبناه من هنا، ويجي من الاكس اي اللي احنا طلعناه من هنا، والاكس ناقصا الاكس اللي هو البوبيوليشن اللي انت بيه حاليا، البوزيشن اللي انت بيه، الذيب اللي قاعد تشتغل وياه، لان انت مو عندك بوبيوليشن وده يفتر. فاذا هاي الاكس هي البوبيوليشن الكرنت بوزيشن او الكرنت بوبيوليشن اللي انت هسه بيها. نفس العملية نحسب البي للبيتا، سي اللي احنا حسبناها منها، اكس بيتا اللي طلعناها كأفضل ثاني قيمة، والاكس نفسها الاكس اللي هي اللي انت بيها حاليا. ونطلع الدي للدلتا ايضا السي. وهنا الفكرة بانه هذا السي قد مرة واحدة تقدر تسوي او لا، لكل دي مال الفا تحسب له سي، دي للبيتا تحسب له سي، ودي للدلتا ايضا تحسب له سي مختلف. فهذا راجع الك انت، فهو السي مضروب في الاكس دلتا ناقصا الاكس اللي هو الكرنت بوزيشن مالتك الحاليه. هسه حسبنا الدي، راح نجي نحسب الاكس 1. الاكس 1 هي المعلومه اللي نحتاجها احنا على مود نحسب الاكس الجديده للبوزيشن مالتنا الجديد الابديت. الاكس 1 هي من هي الاكس اي اللي احنا ايضا طلعناها، الاكس الفا سوري، ناقصا الاي اللي احنا حسبناها من هنا، مضروب في الدي اللي هو حسبناه بهذا القانون، الدي مال الفا. نفس العملية الاكس 2 اكس بيتا اللي احنا طلعناها ناقصا الاي اللي احنا قلنا قد يكون نفس الاي او تقدر تغيره لان هي ارقام يعني متغيرة، مضروب في الدي للبيتا اللي احنا حسبناه بهذا القانون. ونفس الشيء عندنا الاكس 3 هو الاكس الدلتا ناقصا الاي مضروب في الدلتا الدي للدلتا. فهسه احنا طلعنا الاكس الفا اكس بيتا اكس دلتا، طلعنا الاي والبي والسي، طلعنا الدي، حسبنا الاكس 1 والاكس 2 والاكس 3. هاي هي الخطوات الثلاثة المهمة، انك تحسب افضل قيمة، اول قيمة، ثاني افضل قيمة، ثالث افضل قيمة، تحسب الكابيتال اي والسي، تحسب الدي عن طريق السي والالفا والبيتا والدلتا والاكس اللي هي الكرنت مالتك، بعدين تحسب الاكس الجديدة اللي هي ايش قد انت راح تبتعد عن افضل اول قيمة، افضل ثاني قيمة، افضل ثالث قيمة. ورا ما احنا حسبنا الاكس 1 والاكس 2 والاكس 3، راح نحسب الاكس الجديده. الاكس الجديده هي معدل المعلومات اللي جتنا من الاكس 1 والاكس 2 والاكس 3 اجمعهن واقسمهن على 3. هاي هي الاكس الجديده. اخذ الاكس الجديده اسوي لها ايفالويت، احطها بالداله اشوف قيمتها. هنا انا مرات اشوف انه من الافضل، يعني انت بكيفك، انه اما تبقيهن او قد تعطيهن ويت اذا يعجبك. يعني تيجي تقول اني هاي المعلومه مال الفا اللي هي مال افضل شيء، يجوز مو مثل المعلومه اللي تجيني من البيتا، خلي شوي اقلل اضربها في نص مثلا. مو مثل المعلومه اللي تجيني من الاكس 3 اضربها في مثلا 1 على 3، او ابقيهن نفس السنه اعطيهن نفس الويت. هذا الموضوع ايضا راجع لليوزر، وانت تتلاعب وتشوف شلون يتحسن الالجوريثم مالتك. اذا ورا ما يخلص الستبس احنا شلون راح نسوي عمليه ترمينيشن للالجوريثم؟ اما يخلص الاتريشن راح يظل اللوب مالتي يفتر الى حد ما يخلص الماكسيموم اتريشن، او يصير عندي عمليه الكونفرجنس اللي هي انه كل الولف يبدون يصيرون قريبين من منطقه معينه او رقم معين اللي هي الكونفرجنس. اذا بنجي الان نشوف شنو التيونينج، وهاي هي ميزه الجراي وولف، انه راح نشوف انه ما عندنا تيونينج هوايه مثل ما شفناه بالبي اس او والاند كولوني. عندك البوبيوليشن لازم تحدد حجمها، الانيشال مالتهن تنطيهن، الكوفيشن اي اللي هو يبدي ويتنازل مع الالجوريثم، والترمينيشن. فراح نشوف ما عندنا هوايه عدد كبير من التيونينج اللي تحتاج تسويه. لو نيجي على البيسو كود، البيسو كود الخاص بالجراي وولف، اول شيء عندنا الانبوت تدخل الفانكشن، تدخل البوبيوليشن والكوفيشن اي والاتريشن. تشوفون العدد الانبوت قليل جدا. تسوي عمليه انيشاليزيشن للبوبيوليشن، تسوي عمليه ايفالويشن، وتحسب الاكس اي والاكس بي يعني الاكس الفا والبيتا والدلتا. ندخل باللوب،
طبعا تقدر هاي العمليه تسويها بالبدايه، او تقدر انت تسويها هنا وتدخل باللوب، بس لازم تسوي عمليه الابديت بالنهايه. هذا ايضا راجع لك. راح نجي على اللوب الاول اللي هو لوب الايتريشن، اللوب الثاني اللي هو البوبيوليشن. تحسب السي والاي، وانت حاسب الاكس الفا والاكس بيتا والاكس دلتا من البدايه، فراح تسوي عمليه الموفمنت بناء على الالفا والبيتا والدلتا، وتسوي الابديت للبوزيشن، وتسوي ايفالويت. ورا ما تسوي ايفالويت ترجع من جديد تحسب الاكس الفا والاكس بيتا والاكس دلتا، وترجع تعيد اللوب مالتك، وتظل تشوف الى حد ما صار كونفرجنس لو ما صار، او خلص اللوب، وتطبع الفاينل فاليو. فهذا هو كل الالجوريثم مال جراي وولف اوبتمايزيشن. راح ننتقل الان الى الماتلاب ونشوف شلون ممكن ننفذه ونشوف النتائج مالته. الان فتحنا برنامج الماتلاب. هذا هو الكود الخاص بالجراي وولف. راح ناخذ السكشن سكشن وننقله فايل جديد، ونحاول نفتهم جزء جزء من عنده. هسه راح ناخذ الجزء الاول اللي هو جزء فقط يرسم لنا الداله. راح ناخذ هذا الجزء الاول من الكود. الجزء الاول من الكود هو فقط لرسم الداله. راح نجي اول اعازات بدنا نقول له سي ال سي حتى ينظف لنا الكومن ويندو، الكلير اول على مود يمسح لنا شكو عندنا فاريبلز قاف عندنا قيم بها قديمه، الكلوز اول يغلق لنا الويندو. هاي هي الفانكشن مالتي اللي هي انا دا اعرفها اف معتمده على متغير واحد اللي هو اسمه اكس اف. الداله هي 1.5 اكس اف، يعني خلينا نقول اكس تكعيب زائد 3 اكس تربيع ناقصا 2 اكس ناقصا 5. هاي الداله ودا ابحث عن المينيمم مالتها. فاول شيء خلينا نشوف الداله قبل ما ندخل بالاوبتمايزيشن، نشوف شنو شكل الداله. هذا كاونتر. هاي انا دا اخذ لوب بالسيرش سبيس مالتي من الناقص 2 ل 2. هاي اريد ارسم الداله فقط من هالمسافه هاي. هذا هو الكاونتر اللي دا يعد لي قيم الداله. شوف هسه هنا دا اخذ الاف بي للسي سي اللي هو الكاونتر، دا اقول له اف للاكس اكس، اكس اكس اللي هي قيمه الاكس المتغير، اف راح يصعد على هاي الداله يرسمها، واند وبعدين راح اجي اسوي له بلوت، اعطيه سيرش سبيس هنا لان اريد رسمين يصيرون بعدين. فهنا انا دا ارسم الداله مالتي، دا انطي الاكس ليبل الاكس والواي الاف اكس. خلينا نجي ننفذ هذا البرنامج. خلينا نخزله على الديسكتوب. الان هاي هي الداله مالتي ببساطه. لو اجي اباوعها هذا الاكس قيم الاكس اللي هي من ناقص 2 الى 2، وهاي هي الداله مالتي اللي هي الاف اوف اكس، ومثل ما نشوف اكو عندي مينيمم تقريبا بين الصفر والبوينت 5. هاي هنا اللي انا اريد اسوي عمليه البحث بيها. الان راح نبدا نبلش بالجراي وولف. اول جزء من الجراي وولف اللي هي الباراميتر مالته. هاي هي الباراميتر مالته. فلو نجي نشوف هسه الان مثل ما قلنا انه الجراي وولف الحلو بيه، طبعا هذا البوز راح نشوفه هو مثل يوقف البرنامج من ينتقل من مكان لمكان، لان البرنامج من يتنفس سريع جدا، بس احنا نريد نتفرج على كيفنا، وهاي بس على مود اقول له انه توقف شويه وبعدين نكمل. فالحلو بالجراي وولف انه ما عندي هوايه تيونينج مثل ما شفنا بالبي اس او اللي شاف الفيديوهات السابقه او الاند كولوني. ما عنده غير البوبيوليشن والاتريشن والاي اللي هو الفاريبل اللي يتغير بالتناقص مع كل iteration. هاي هي السيرش سبيس، وهذا هو الكاونتر اللي دا يعد لي كل iteration ايش دا يطلع لي افضل قيمه. هاي هي البدايه الاولى. راح نجي هسه على الانيشاليزيشن. هاي هي الانيشاليزيشن. راح ناخذ الجزء الاول اللي هو تقريبا ثابته الى اكثر الاوبتمايزيشن اللي شفناه بالبي اس او، نفس العمليه. انه انا راح اجي اقول فور اي عداد من 1 الى الان، الان اللي هي البوبيوليشن مالتي، انطيني بوزيشن محصور بين الابر واللور، فتبدي باللور راند ابر ناقص اللور، هاي الطبيعي. اخذ هذا الاكس حطه بالفانكشن مالتك اللي هو حيصعد فوق هنا، يحطه بهذه القيمه، طلع قيمه، ارجع ارسم لي اياها على الداله اللي احنا راسميها قبل، بس حط لي على شكل دائره على مود نشوفها. هسه لو نجي ننفذ، هاي هي الداله. شوف هسه الجراي وولف بدا يوزع الوولف مالته على احنا طبعا منطين الان مثل ما تشوفون 6، الان 6. فلو تجي تشوف الرسم راح تشوف انه انت عندك فقط 6 وولف موزعات على الداله. تمام. هذه هي الخطوه الاولى الانيشاليزيشن. زين، اريد اشوف اني احسن قيمه بيهن من هي، فراح اخذ هذا الكود. هذا الكود فقط من ذني الستة يحط لي دائرة حمراء على افضل وحدة بيهن. فهنا ايش دا اقول له؟ دا اقول له انت مو عندك هاي الاوبج صارت مثل الفاكتور بمجموعة من القيم، اريد المينيمم مالتها، اريد تغزي لي اياها بالبيست اوبجكتيف، والبيست اكس تغزي لي الاكس نفسه، وهنا انا دا ارسم الاكس والبيست اوبجكتيف، ودا ارسمه
على شكل اكس، تشوفون هاي الاكس، واعطي الويدث 3 على مود يبين عندي. خلي نجي نشوف هسه الان هاي هي الداله، الان دا يوزع لي جراي وولف الستة مالته. شوفوا منطقيا هسه المفروض الاكس تصير هنا، لان هاي هي المينيمم مالتي. لاحظ هاي هي صارت عليها الاكس. ليش؟ لما نجي نباوع هاي هي اقل قيمه عندي بالداله. هاي هي هسه البدايه مالتنا. هسه راح نجي ندخل باللوب او الاتريشن الخاص بالجراي وولف. الجراي وولف قبل ما ادخل باللوب راح اجي اخذ السكشن الاول مالته. هذا السكشن الاول يحسب لي الالفا. احنا ايش قلنا؟ قلنا لازم نطلع الفا وبيتا ودلتا، فهاي هي الالفا. راح اخذ نسخه من الحل، نسخه من الماتريكس. طبعا انت بالالفا ما تحتاج، لكن احتياط اخذت نسخه من الاوبجكتيف اللي هو الماتريكس القيم، واخذت نسخه ايضا من الاكس نفسها اللي حققت هذا الاوبجكتيف. جيت قلت له اريد المينيمم، اخذ لي المينيمم. اخذت المينيمم هذا واعتبرته هو الالفا كقيمه، والالفا فار هذا ككوست فانكشن وهذا كفاريبل، يعني صار عندي كفانكشن وكفاريبل. وبالحقيقه انا ما احتاجه كفانكشن، احتاجها فقط كفاريبل، ولكن انا خازنه للاحتياط. فهسه لو اجي امسح هذه وامسح هذه، فالان المفروض يطلع لي ورا ما ينفذ البرنامج. طبعا حنعيد، يعني لازم ننتظر كل مرة هذني هن الستة، وراح يلقي هاي المينيمم مثل ما قلنا. راح نشوف هسه ورا ما نفذ الطاق قال لك افضل شيء ناقص 5، وهاي الاكس مالته. راح تجي تقول لي انا ما متاكد، من يقول؟ اقول لك اوكي، تعال من جديد شويه على بود نتاكد. تعال نخزن الاوبجكتيف. هاي هي الاوبجكتيف مالتنا اللي هي مال 6، نحطها هنا. خلينا نعرضها، بس شنو؟ خلينا ناخذ هالمره وياها الالفا، سوري البيتا. هسه هاي هي البيتا، خلينا نشوف شو راح يسوي بالبيتا. هسه هنا احنا حسبنا الالفا، هسه هنا حنحسب البيتا. ايش راح نقول له هسه؟ احنا هسه مو اخذنا كوبي من الاوبجكتيف والهاي بالالفا. راح نجي نقول له يابا احذف لي اللي اخذته انت بالالفا، لان احنا هسه القائمه مو كان بيها المينيمم اللي اخذناه كالفا، حذفناه من القائمه. اعلى شيء اقل شيء بي اللي هو افضل شيء حيكون هو سوي لي البيتا، فحذفت الالفا من القائمه، بقت لي قائمه بدون الفا. احسن شيء بيها اعتبرته هو البيتا. خلينا نشوف شنو دا يحكي هنا وشنو معناه. انتبه علي بس شوي، راح اكبر الويندو على مود نتفرج براحتنا. طبعا العمليه هم حتنعاد من جديد. هاي الداله، هاي السته اللي هي، شوف السته تقريبا، شوف صار قريبات وحده من اللغه. تمام، وهاي هي المينيمم مالتهم. احنا هسه هذا ما نحتاجه. تعال نتفرج. اول شيء هن ذني الست اوبجكتيف اللي يطلع لي 1 2 3 4 5 6. من اجي اباوع عليه راح اشوف انه ناقص 5 هو اقل قيمه، فهي الالفا مالتي، فهو اخذها كالفا، اخذها واخذ الفاريبل الخاص بيها. الان لو احذف الخمسه، منو يجيني افضل شيء وراه؟ عندك انتهى بوينت 7، عندك بوينت 5، عندك 3 3 3، هاي 3.8 3.9 3.6، اذا 3.9 افضل شيء. لو نجي ننزل على البيتا راح نشوف انه البيتا اخذها ناقص 3.9، وهي قيمه الاكس اللي حققتها. فاذا هسه الان ايش سوينا احنا بالكود مالتنا؟ حذفنا اعلى شيء ورا ما اخذنا الالفا، ورا ما اخذنا الالفا حذفناه، اللي بقى اخذ هذه. هسه راح نحذف هذا ايضا حتى يبقى لنا البيتا اللي الدلتا الاخيره اللي هي 3.8. فراح نجي هسه نشوف الكود مالتنا الخاص بالاخير واحد اللي هو هذا. هسه هنا ايش قلنا له؟ ارجع احذف البيتا، ارجع احذف الاكس البيتا، لان احنا عندنا تو ماتريكس او تو فاكتور، الفاكتور اللي هو بيه الاوبجكتيف، والفاكتور اللي بيه قيمه هذا الاكس اللي حقق الاوبجكتيف، فحذفناهن. المينيموم الجديد هو اعتبر لي اياه الدلتا. هسه لو اجي امسح هنا وامسح هنا، انت تجي تقول لي انا هسه شغله ما افهمها اللي هي الاكس مثلا، راح اجي اقول لك اوكي هم سهله. احنا هسه هنا من طلعنا آه من طلعنا من اللوب، مو كان عندنا هذا الاوبجكتيف؟ راح ناخذ الاكس همينه حتى يطلع لي الاكسات اللي خاصه به الاكس. خلينا ننفذ ونشوف. بس كالعاده هاي الداله، هاي الوحده 2 3 4 5 6، المينيمم هذه طلع ليها. خلينا نتفرج. انا لحد الان ما اسوي لوب، فقط دا احسب القيم. باعوا علي هسه اول ما نبلش نجي هنا، هذني هن قيم الاوبجكتيف وهذني قيمه الاكس. يعني هاي الاكس حققت هاي الاوبجكتيف، هاي الاكس حققت هاي الاوبجكتيف، هاي قيمه الاكس اللي قلنا من ناقص 2 ل 2.
فلو نجي نباوع على هذين القيم افضل شيء لان ندور مينيموم الناقص 4 وهاي الاكس مالتي اللي هي ال 0.773. فراح اجي اشوف ناقص 4 و0.773، اذا هاي هي الالفا. يحذف لي اياهن، حذفن هسه هو حذفن هذني. منو عندي المينيمم اللي وراه؟ عندي هاي ناقص 2.6 وهاي ناقص 2.8. اذا المفروض هاي هي بيتا وهاي الاكس بيتا. راح نجي على البيتا ناقص 8.69 ناقص 2.8.69. اذا حذفنا هذا وحذفنا هذا من يجي وراه كمينيمم؟ ناقص 2.6 وناقص 0.7. راح نجي راح نشوف انه الدلتا الاخيره اللي هي مثل ما قلنا ناقص 2.6 وناقص 0.77. اذا هاي العمليه هي فقط اللي خلينا نقول اساس فكره الجراي وولف، انه انت عندك هذه تاخذ اقل شيء تعتبره الالفا تحذفه، تاخذ اللي وراه اللي هو كان خلينا نقول 2.8 تحذفه، واخير شيء تاخذ الهاي. بعدين بناء على ذني الثلاثه راح تطلع الاكس الجديده مالتك. هسه احنا ورا ما طلعنا الالفا والبيتا والدلتا راح نجي ندخل باللوب اللي خاص بمن؟ اللي خاص بكل population، وهاي راح كل ساعة نعيدها لكل مرة. هاي راح نعيدها لكل مرة. فهسه الآن راح نجي هنا بدنا نحسب هذا اللي قلنا عليه يتناقص الاي كابيتال اللي هو دا يعتمد على الاي، والاي اللي هو دا يتناقص تنازليا مع كل iteration. فهذه عندي هي الاي، هاي سوري مو الاي كابيتال، هاي الاي السمول اللي قاعد تتغير مع كل iteration. طبعا هسه هنا لين خلينا الiteration فلازم نرجع نكتب الiteration مالتنا. فهاي هي الiteration صعد فوق، هذا الiteration مالتنا راح ناخذه. هذا الانيشاليزيشن طبعا بعد ما نحتاج هذني، بعد احنا شفناها بعيننا شلون تصير العمليه. هذا الiteration مالتي، هذا الاند اخير شيء مال الiteration. حتى تتاكد بس تدوس عليه، شوف بس تدوس عليه يطلع لك فوق يقول لك هذا المنتابع هذا اللوب. هسه بعد ما نحتاج احنا الالفا والبيتا بعد شفناهن، فراح نيجي نقول له لا تعرض اياهن على الشاشه. نحط له فارزه منقوطه. زين، هسه راح ندخل باللوب اللي خاص بالبوبيوليشن مالتنا اللي هو هذا. قبل ما اخذ اللوب خلينا اخذ جزء جزء. هسه هذا الجزء الاول اذا تذكرون نحسب السي، نحسب الاي، نحسب الدي. فالسي هو 2 في راندوم، الاي كابيتال هو الاي سمول في 2 راندوم ناقصا 1. انا طبعا هنا نطلع الاي فيبقى 2 راندوم ناقصا 1. فهذا الاي، هذا السي كابيتال، هذا الاي كابيتال. الدي كابيتال اللي هو ابسوليوت، عندك السي مضروب بالالفا، السي المادة مضروب في الالفا ناقصا هذا الاكس اللي هو البوبيوليشن الحالي اللي احنا بيه. بعدين تجي تحسب البوزيشن هذا اللي هو الاكس اكس 1 اللي هو الالفا ناقصا الاي كابيتال، هاي الخاصة بالجزء الاول. ونفس الشيء بالنسبة للجزء الثاني اللي هو البيتا اللي هو الاكس اكس 2، ونفس الشيء بالنسبة للاكس 3. فانا هنا دا احسب السي والاي كل مرة من جديد، وكل مرة ادخلهن ونحسب الدي ونحسب الاكس اكس 1 اكس اكس 2 اكس اكس 3. الاكس الجديدة حسب القانون مالتي هو عبارة عن الاكس 1 والاكس 2 والاكس 3 مقسوم على 3، هاي الاكس الجديدة. هنا بدنا نشيك الباندري هل هي اكبر او اقل. هنا بدنا نسوي عملية ايفالويشن الها وبدنا نرسمها. ونفس العملية بكل البوبيوليشن بيز. انت عندك قيمة مخزونة، اخذت هسه المينيمم مال جاية جديدة، هسه جاية تازة جديدة من اللوب، راح تجي تقول اخذ لي المينيمم مالتها والاكس مالتها. حتسأل هل هاي جتني جديدة احسن من اللي جتني لو لا؟ اذا اي ارجع اخزنها هي كجديدة، اذا لا ابقى على انت خازنها. وهذا العداد اللي احنا شفناه فوق قلنا بعدين نحكي عنه اللي هو كان هنا سي صفر، هذا يقرا لي الكوست فانكشن على مود اني بكل لوب احسب الكوست فانكشن واشوف ايش صار تغيير بالدائره مالتي، بالداله مالتي. فراح اخذ هذا اللوب هسه اني كله اللي هو من الان هذا اللوب هذا لوب البوبيوليشن راح اخليه هنا داخل. هسه ورا ما طلع من البوبيوليشن ايش راح نسوي احنا؟ هنا قلنا
راح ناخذ القيمة ونشوف هل هي احسن من اللي خازنين لو لا، وهنا نرسم الكوست فانكشن مالتنا ونرسم افضل قيمة لقيناها، وهنا راح نطبعها بكل مرة بكل iteration. هاي راح تكون هنا. واخر شيء عندي اللي هو انه اني اطبع افضل قيمة حصلتها وافضل اكس بوزيشن. هسه نعيده بسرعة الكود. هسه بالبداية قلنا احنا رسمنا الدالة، هاي هي الدالة مالتي، هاي هنا أنا رسمتها، هاي اول شيء. بعدين دخلت البارامتر الخاصة بالبي اس او سي اتش سبيس الكاونتر مالتي. اول خطوة كانت عندي الانيشالايز اللي اني وزعت طشرت الاكس على الدالة مالتي على المساحة اللي عندي وشفت شنو قيمهن. جيت اول شيء حسبت افضل قيمة لقيتها لحد الان بالإتريشن، دخلت باللوب الخاص بالجراي وولف، حسبت الالفا والبيتا والدلتا. ورا ما حسبتن حسبت الكوفيشن اي اللي يتنازل يعني ينقص مع كل iteration، الجي اللي هو الiteration الحالي، تي اللي هو توتال iteration هذا. جيت حسبت السي كابيتال الاي كابيتال والدي، حسبت الاكس 1 السي كابيتال اللي هو يعتمد على الالفا، السي كابيتال البي، الدي اللي يعتمد على البيتا، الاكس الثانيه اللي تعتمد على البيتا، والسي كابيتال والاي كابيتال والدي هاي اللي تعتمد على الدلتا. اخذت الاكسات الثلاثه جمعتهم قسمتهم على ثلاثه طلعت لي الاكس الجديده، شيكتها انه هي ضمن الباندري ما قامزت لي منا ومنا، حطيتها بالداله شفت قيمتها. جيت رسمتها هنا، رسمتها الاكس والاوبجكتيف مالتها مع كل iteration لاشوف الكونفرجنس شلون دا يصير. جيت هنا سالت هل القيمه جتني المينيمم مالتهم احسن من اللي انا خازنها لو لا، اذا اوكي اخزنها، اذا لا بقي على اللي انت خازنه. هنا هذا يحسب لي مع كل iteration الكوست فانكشن اللي لقيته. هنا دا ارسم افضل كوست، افضل قيمه لقيتها. هنا دا ارسم الكوست الiteration والاوبجكتيف فانكشن، وهنا دا ارسم افضل قيمه. دا اطبع مع كل iteration افضل قيمه دا القيها، وبالاخير هنا يطبع لي هذا اخر شيء لقيته اني. خلينا ننفذه ونشوف. لان هاي الداله دا اوزع الجراي، شوف هنا اثنيناتهم صارن، هاي 3 وهاي 4 وهاي 5 وهاي 6. احسن شيء هذه. دخلت اني هسه باللوب، دخلت باللوب مال جراي. هسه هذا هو الكونفرجنس مالتي دا يصير. هاي الاتريشن بالبدايه عندي، هاي بالاتريشن الاول هاي النقطه هي الاوبجكتيف فانكشن مالتي. الان بدا الاتريشن الثاني، تشوفون الكونفرجنس ايش دا يصير. هاي هدك الكونفرجنس اللي دا يصير مال جراي وولف. لاحظ شوفون دا يصير الكونفرجنس، دا يقمز بين بالفتره هذه اللي هي قريبه من الجلوبال. هاي هي الطريقه. يعني يشوفون هسه الجراي وولف ما دا يدور هنا ولا دا يدور هنا، دا يدور بالمنطقه اللي قريبه من اللي لقاها كمينيمم. ربما هو لقى افضل قيمه من البدايه، ولكن هذا هو عمليه الكونفرجنس اللي هو شوف شلون كلهم دا يتجمعون حول منطقه معينه. طبعا بدات تتغير الاوبجكتيف فانكشن مالتك، ما قاعد تتغير، لذلك باقي لحد الان نفسها ونفس القيمه. لو شويه نكبر هنا راح يشوفون انه هاي الاوبجكتيف فانكشن اللي قاعد تطلع لنا مع كل iteration نفس القيمه ما قاعد تتغير. فلاحظ الان الكونفرجنس كله صاير داير ما دايره. انتهى لقى لي افضل قيمه اللي هي ناقص 5 1.5 وقيمه الاكس بها هذه. ومثل ما تلاحظون الكونفرجنس مالتك تقريبا بهاي المنطقه. زين، خلينا نرجع من جديد نعيد الاوتريشن ونشوف. نفس الشيء عندنا هاي الداله. لذلك تشوفون مرات الانيشال مرات مهمه. يعني شوف هسه هو شوف دا يوزعهن، هذا راندوملي. شوف هسه لقى هاي افضل قيمه، هسه هاي احسن منها، راح تنتقل الحمراء هنا، حصل واحده حمراء جديده هنا مع الاتريشن. شوف الان صارت عندي هاي الحمراء، راح تشوف دائما الكونفرجنس موجود بهاي المنطقه. شوف لقى منطقه، لقى شيء افضل من اللي كان موجود. فانت كل نقطه حمراء معناها انه دا القي شيء افضل من دا القي. لكن الفكره وين هي بالكونفرجنس، انه عمليه السيرش تصير، لاحظ بالمنطقه اللي هي المينيمم مالتك، تصير بالمنطقه اللي هي المينيمم مالتك. يعني المعلومات اللي ياخذها هو دا يخلي السيرش. شوف هسه هاي كلها انتركت اللي هي ما تفيدني، انا فقط هاي المنطقه انا ادور بيها. ففعلا انا الالجوريثم مالتي دا يشتغل ضمن الكونفرجنس اللي خاص بالداله مالتي. هسه احنا طبعا انا منطي 10 iteration ومنطي 6 population. طبعا هذه ارقام قليله جدا، يعني انت من تسوي تحتاج تسوي بعد population وبعد iteration، لكن انا فقط لاغراض التعليميه على مود بساعه البرنامج يتنفذ ونشوف النتائج مالته. اذا انا هسه خلصت ال 10 iteration مثل ما تشوفون. لاحظوا الكونفرجنس شلون يصير تقريبا بالشكل صحيح. وهاي هي عندي الاكس وهاي قيمه الداله بها. فهذا كل ما حبيت اشرح بخصوص الجراي وولف اوبتمايزيشن. شكرا جزيلا، والتقيكم بفيديو اخر ان شاء الله.